يا انا دايرة سهلة بنتي، ها سهلة برا ديري ايو خشي حبسي في الروبه الموف. مش انت هي. مروان غالب يتفضل يمين ولا شنو عندك؟ ماما هذه كيا ما كانش، هي ما تقوليش اسمها. هاي وما تلعبيش زعما بلي راكي. سلام سلام، مرحبا بكم ايناس، ناس الشيمين وحاضرين. هذه غايبة، وين رحتي؟ عرفتي ما تبانيش، تلاتك سخانه وقيل. سلام البنات، بارطاجوا لنا ال live تعيشوا. مرحبا بكم مع السلعة جديدة، عبايات دبي، les coupons، les écharpes. بارطاجوا لنا ال live البنات تعيشوا. جيبيهم لي من ها، ولا شوفي تيم تاع شو، ولا روحي شوفي تيم تاع سلام، شو تاع شو. راكي منورة بنورك حبيبتي، شكرا. نقصي الصون باه يبان. سلام البنات، مرحبا بكم. توحشتك انتصار، توحشك الخير حبيبتي. الصون طلعت عباية اللي لبستها بشحال. شوفي حبيبتي، هذا وين راكم تشوفوا في الكراطن، هذا وين رانا حليناهم، درنا لكم طول live تشوفوا les modèles ومن بعد ندير لكم le prix. تهبل اللي راكي لابستها، oui تهبل، surtout كي تعود توالك تجي تسخف تسخف. يا سلام سلام البنات، رانا جيناكم في القايله، على بالي راكم الكل في الديار على السخانه اللي رانا فيها. جيناكم باش تشوفوا السلعة الكل، ماشي يقولوا لي كاين راهم يدزوا لي يقولوا لي ال live تاعك راه يجينا retard. منورة كي العيطه، ربي يحفظك حبيبتي. سلعه و qualité موديل top و tendance، مشكورة. شكرا ايناس سوسو والحطه، ما شاء الله راكي تهبلي وقشك يهبل. ريتا رو شكرا. وين فاتحة في سطيف؟ وسيلة في دالاس troisième tranche، رانا en face الحليم ال cosmétique ولازقين في كيلو شوب بوتيك سيليا. بارطاجوا لنا ال live البنات. ام ايمن سلام الحباب. ام هذه ام جيفيكا سلام سلام على الناس الحلوة، حلاوتك يا حبيبتي. ميس رحمه الله يبارك يبارك فيك. ايمان ايمي ديما الحطه، شكرا. صبرينا تروحوا للقهاوي وتروحوا للعراس تكوني لابسه وحدك، هذا الموديل راكي لابساتو وحدك، راهو فيه في ال noir ton sur ton، وجبت لكم فيه les couleurs. واش عندك؟ جبت لكم فيه les tailles حتى 65 66 يعني 66 يمشيو بال double حتى 66 يعني اكبر taille راهي كاينه. جبتو تاع العراس غير هما حبيبتي، العبايات، les sabots، les coupons، les écharpes، كلش كلش. البنات les lives واضحين والله نبدل لكم la connexion، قولوا لي باه نبداو طول ما ندوروش عليكم. دائما نقول الصورة ما تعطيش حق سلعتكم. اكيد حبيبتي ام ايمن ماشي محددة البنات، يعني هذا وين لبسها ماشي محددة، يعني كي تتحدد من بعضها راهي تولي حاجة اخرى. سلعه تاع دبي حبيبتي، سلعه اماراتيه، عباية دبي، les écharpes، les coupons، les sabots، كلش كلش، سوا العريسي سوا تاع برا، كلش كاين. شحال الشال اللي راهو راها حبيبتي، هذا وين جبدناهم والله ما عندناش زوج دقائق، مازلنا ما درناش le prix. راكم تشوفوا يعني في الكراطن رانا حليناهم، مازلنا حتى ما حسبناش السلعة، يعني حطيناهم طول ومن بعد نحسبوا السلعة. ما شاء الله سلعه تحفة كالعادة، واضحين. زيدوا في التيك توك قولوا لكم واضحين ولا ماشي واضحين باه نبداو direct، ما نطولش عليكم. لازم يطلع bien parce que راهي القايله، يعني ما عندكمش عذر واحد اخر، راكم برا impossible. جهنم هذه مازالوا ما بداوش. قولوا لي اللي بداو القهاوي تاعهم يقولوا لنا est-ce que بديتوا القهاوي ولا مازال، نزيدو نكثروا لكم السلعة ولا. شوفي من دارك حاضره ناظره toujours حبيبتي، merci beaucoup. شوف من دارك قناتها راهي ديما تبارطاجي لي في les lives تاعي، نقول لها merci beaucoup، راكي بالنسبة لنا اخت يعني وصاحبه المحل معنا. maman de ارين رانا في البحر بصحتك. تبربخي. سلام، ما شاء الله ma belle. شكرا حبيبتي. ديري لي cadeau، راني ديما، ديري لي cadeau، راني ديما partager. تستاهلي حبيبتي، حنا كامل كثري les commentaires البنات، اللي تحب تتفاعل معنا تكثر les commentaires، نشوفوها كيما ام ساجده، مامون تاج، هذو كلنا نشوفهم ب les commentaires. les fans تاعي هذو راهم ديما معايا، soit في العياد بغير عياد، مناسبات بغير مناسبه، كاينه السلعة ولا ما كانش. حبيبتي سيدرا هذه كوني معنا toujours معنا، ماذا بيا حبيبتي انا نفرحكم كامل، وراهم على بالهم بيا، يعني ديما نفرح les fans تاوعي، يعني مناسبة ولا بغير مناسبه. alors là كي تكون حاضره هنا في المحل وجاية تشري عندها ديما 20% من السلعة اللي حابة تديها. غوب تاع قهوة درناهم حبيبتي، انا عندنا يومين درنا سلعه جديدة تاع الترك، بس نعاودوا لكم في اخر live، كونوا بقوة برك، ما نكوبيش عليكم، نعطي لكم السلعة كامل. البنات تعرفوها كي تعود لهنا ديما ال solde. البنات بارطاجوا لنا ال live فضلا وليس امرا. كاين توصيل حبيبتي، وين المحل؟ في سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر. la livraison disponible، paiement par CCP à l'avance. سنين مثلا سنين نغطيكم وعمر. روحي روحي. هيا روحي، فوتي فوتي. مرحبا، واش راكي؟ ça va؟ لاباس؟ هيا c'est bon. شلون ال solde متعتنا باينه، الله يبارك ويبارك في سلعتكم، راكم في القمه. اختي اول مرة يخرج لي live، راني فرحانة فرحانة. نبيلة نبيلة مرحبا بك حبيبتي في بوتيك سيليا، ومعنا في العائلة سيليا، يعني انا هادو بالنسبة لي كاملة راهم عائلتي ثانية. مساء الخير البنات، اللي تحب يطلع لها live تاعنا toujours دير لي like ودير لي commentaire يعود يخرج لها، sinon كي ما ديريش هادو les deux راهو تعود la page تاعنا ما تخرجلكش. ما تلحقوا بال solde اللي درناه في les robes، ما تدخل تلحقوا بال solde تاع القفاطن 1500، الجلال ب 1500، les robes تاع الترك 480، هادو كامل la plupart ما لحقوش بهم البنات. تحية لبنات ولاية سطيف، تحية لكم من باريس، ربي يعاونكم، امين حبيبتي. مرحبا بكم اهل باريس كامل كامل، اهل ليون واهل باريس. عندكم قفاطن تاع نهله؟ كاين حبيبتي oui. هيا نبداو البنات باه ما نكثرش عليكم، ابدعونا بال partage. راهي كاينه جلابه عراسي، كاينه simple، كاينه chargée، جبت لكم les modèles باش نرضيكم كامل. اللي تشتي simple كاين، و les prix راح يكونوا raisonnables. les coupons كما عودتكم، دوك نحل لكم قدامكم les coupons كيفاه يجيو. راني نشريهم مطرفين طول، يعني ماشي بالمتر ولا ماشي بال rouleau البنات، كتان 3 مترات ونص، يعني c'est pas la peine يجيبوا لهنا البنات ويحرجوا نقولوا نحبسوا بالمتر. دوك نحل لكم كيفاه نجيبوا. هيا قولوا لي برك باش نبدا لكم، يا les coupons يا العباية يا les châles. ام ساجدة والنجوم، شكرا ام ساجدة، ميرسي حبيبتي. كاين توصيل حبيبتي، كاين توصيل 58 ولاية. البوتيك تاعي راهو موجود في سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر. سلطانه والله حبيبتي غير هذا وين حلينا السلعة، والله مازلنا ما درناش les prix. ام انس bonjour، واش ماشي مع ولا تجي في الصيف تحضري ولا؟ هيا روحي يا سيدي. وراهي ام انس، هيا هيا هبطي ما ديريناش السبايب. عندكم المخاوير يا خلاصوا حبيبتي، جبناهم 480 bon prix، طاروا فيا سمانه. خلاصوا البنات، هذيك الكمية الهايله كاملة اللي جبتها 480 راهي خلاصت. ام انس والعبايه عباية. تستاهلي. كاينه la taille الكبيرة، كاينه كاينه انت كي انت درتي la taille ام انس، ما قعدتيش taille كبيرة، كي la taille تاعك تهبل. هيا نبداو البنات ما نطولوش عليكم، عطيني التليفون. هيا باش نبداو. شوفوا باول عباية اللي راهي لابستها البنات، راهي disponible، فيها deux couleurs، noir في les couleurs وال noir ton sur ton، يعني اللي تحب ما تحبش حاجة chargée، اللي ما تحبش حاجة chargée كاينه في ال simple ما تبانش. les châles حبيبتي بان ليا والامي ال blanc ها راهو يبان، وال noir دوك نزيد نجبدو لكم. عطيني ceinture، عطيني ceinture noir ولا باش هذيك باينة، هذيك باينة. ايه هذه راهي فيها البنات، راني دخلت لكم كمية كبيرة، يعني ماشي حبه ولا زوج. les tailles تاعها يبداو من 54 تاع دبي، اللي 54 يعني تلبس 38 40 42 وطلع فيهم les tailles الكبار. شوفوا البنات ال design تاعها راهي جاية chauve-souris، وراهي باللاستيك وبال la fermeture ومعها الخمار. روحي طلعتيني شونا. واش قلت لك؟ شوفوا noir في noir، هذه راح تجبدها لكم جاية ton sur ton. اللي ما تحبش حاجة attirante، اللي تحب تلبس simple وما تبانش، جاي التريفل تاعها noir و l'entourage تاعو جاي في ال doré. وكاين noir في l'argenté، يعني l'entourage تاعو جاي في l'argenté. زينة تهبلي وانت اللي تهبلي. ام انس. شوفوا ال noir تاعه، نجبدو الكراطه باش نقدم لك ثم نشوفوه. تفرقيهم لي لهنا برك. هذا le tour، oui le tour، قلت l'entourage صح. شوف هاي ال noir تاعها هكذا يبانو bien. noir في ال doré. تحتاني قد شوي لهي غير هكذاك برك، كيما راكي تباني باش ما يديرونجينيش. روحي تشوفي دزيه شوية ديرت ولا هذه البنات راهي فيها ال noir في ال doré، ودرت لكم ال noir فيها le tour argenté، وراهي بالخيط ولاستيك تجي cintrée évasée، و la manche تاعها هاي كيفاه تجي، يعني تجي لهنا بالطراطق وتجي لهنا chauve-souris، يعني même تهزي زنتك ما تبانش، تهزي يدك ما تهبطش، يعني ما يتعريش ذراعك. والخمارات تاعهم راه كل عباية فيها خمارها. ورده زغلاوي صباح الخير، صباح النور. يعني اللي راطات هاد العبايات ما تقولش راني ندور في عباية مليحة، راهم كمية كبيرة البنات، بصح ما نضمنلكمش، يعني السلعة راهي مشايه الحمد لله يا ربي، ما كانش حاجة تقعد الحمد لله يا ربي. بصح نتوما ثاني تكونوا قافزين، ماشي على 15 يوم 20 يوم شهر تقولي براهي العباية، ممكن بالك تلقايها ما تلقايش la taille تاعك. l'essentiel ال modèle هذا راهو فيه 3 motifs، soit ب noir في les couleurs، soit noir في ال noir بال doré، ولا noir في ال noir ب l'argenté، ولا في ال rose العرايس، spécialement العرايس. خلصت لكم البنات هذا ال design راني درت لكم فيه les couleurs، يعني اللي ما حبتش ال bleu vert فيه تدي فيه le rose. مونوشكا حبيبتي قلت لك هذا وين راكي تشوفي في الكراطن، هذا وين انا بدينا نحلو فيهم، والله ما درنا ال prix، هاكي تشوفي فينا كيف انا نجبدو فيهم، يعني زربنا درنا لكم ال live باه تشوفوا les modèles وربي رحمته. اي حاجة capture d'écran la meilleure vendeuse bien éduquée que Dieu te protège ان شاء الله. ان شاء الله ورده زغلاوي ربي يحفظك، ça fait plaisir والله. وين بلاصة؟ سطيف دالاس troisième tranche، la livraison disponible، paiement par CCP à l'avance. شوفوا هذه البنات جاية في ال rose، surtout العرايس تجيهم تهبل تهبل، يعني راهي عباية هاي قدميها شوي. شوف راني قلت لكم شوف. كاينش c'est bon. اولا الصوت البنات قصوا موديل يهبل fiançailles taille كبيرة. بس ما امل كاين حبيبتي، البارح راني درت لكم live على les caftans اللي كاين. شوفوا البنات في تيك توك راهم les lives ما يقعدوش enregistrés، اللي تحب تشوف اي حاجة من سلعتنا ولا اي حاجة تدخل la page فيسبوك، puisque تما les lives يقعدوا enregistrés وتتفرجوا في راحتكم. شوفوا هذه ال noir في ال noir، نعطيها ال noir في ال noir. هي بس هذيك حبيت هذه ال noir في ال noir راني ما درتلهاش من لورا. شوف ماما هذه ال noir في ال doré. روحي شوف ها موديل اخر. ها البنات من فضلكم ما تعيطولناش دوكا، اللي تحب دير commande كي نكوبيو ال live. وراهم عراض، راني قلت لكم فيهم les tailles صغار وفيهم les tailles كبار. بس راهم يقولوا واش ما هذه تاع الصليب. اختي حنايا نيتنا اللبسه مانا تاع صليب مانا، والله العظيم. كنت تقعدي تبعي هادو تيك توك وفيسبوك ونحيوهم parce que تابعين ليهم. شوفوا هذه البنات راني نوعت لكم، ما عنديش غير ال noir، يعني عندي les couleurs كاملين تاع الجلابه. البنات ولا الصوت في الفيسبوك قولوا لي تعيشوا. خارجه. استناو دقيقة البنات تخرج المراة برك copier ليكم. هاي. هاني بعد. ان شاء الله حبيبتي، مرحبا بك. حوايج يهبلوا ما شاء الله. ريتا شكرا، راكي غايبة ريتا. صابون فراشة مازال كاين؟ فراشة فراشة صابون فراشة. شوفوا هاد la couleur، هادي ثاني فيها les tailles. وراني قلت لكم البنات راهم ماشي محدين، هذه فيها من اللور ومن قدام. قد منهم نشوفوا الحرج. شوف او كاين الصوت. هيا اللي تدخل ت partager، اللي تدخل. سخفتوني نهرب من ال live نجي، سخفتوني نهرب من ال live ونجي. الزربي الان في بوتيك تاعكم معاملة والتربية والاخلاق، يعطيكم الصحة، واحد ما يقدر ينافسكم. شكرا حبيبتي. شكرا حبيبتي، هذا شهادة اعتز بها بانا باللي يخدموا معايا. شوف زيدوا جيبوا لي واحدة. شوفوا هذو البنات la couleur تاعها تهبل، اللي تحب اللي كرهت من noir. شوفوا موديل هايل وما همش محدين البنات، هذا وين انا نجبدو فيهم، نجبدو فيهم كمشين يعني مازال التحديد تاعهم. بارطاجوا لنا ال live تعيشوا البنات، اللي ما يطلعوا لهاش les lives تاعنا ما عليها غير دير les commentaires ودير لي تكثر les j'aime، تكثر les j'aime يعودوا يطلعوا لها. وين بلاصة عايشك؟ في سطيف دالاس troisième tranche، رانا en face واسمو حليم ال cosmétique. ديري ال map حبيبتي وصلك هنا عندي، sinon ديري ال map يجيبك الباب الحانوت. شوفوا هذه البنات جاية تهبل، قدمي لهم هنايا. هذا ال marron تاعها يهبل يهبل، ها يعني عراسي ولا تخرجي بها برا ولا كما حبيتي حبيبتي. شوف وراهم بلا fermeture، يعني ما كانش طاطق اللي ديرونجيوك. عايشك خمار الكشخاف الاخضر مازال كاين؟ وين هذا؟ كاين هي هذا حبه فريدة، حبه واحدة هي. ها شوف شوفوا la quatrième couleur تاعها، هذاك الموديل راه فيه les tailles وفيه les couleurs. تعجبني متربيه كي انت كي امك ماشي كي les boutiques الاخرين، معاملة zéro شبعان شبعان. انا طولي نشري ليكم. ربي يحفظك حبيبتي شكرا. هذه راهي chargée من الفوق ومن اللوطه، وراهي فيها حتى ل 66. شوفوا من اللور la forme تاعها تهبل. هذه الخضرة كثرنا لكم العبايات ب les couleurs ديما دومونديوهم كيما عودناكم بهم. شوية على ال noir، بدلوا شوية على ال noir، surtout العرايس يحبوا يديروا حاجة في الجهاز mais يشتيو يبيتيو ال noir، donc خممنا فيكم جبنا لكم les couleurs هكذا يجيوكم bien. شوفوا هذه noir في ال noir تهبل، جاية simple و chargée غير شوية بخمارها. والله تبانوا ما شاء الله. شكرا حبيبتي ميرسي. وراهم كي يتحدوا يوليو حاجة اخرى البنات. عندكم التوصيل ام يوسف كاين حبيبتي، اي commande في الفايبر واتساب ال numéro 05 53 15 46 64. ما عليك غير ديري لنا capture d'écran على الموديل وعلى les tailles نريبونديو عليكم ان شاء الله. السعر راهم كاينين حبايبي، شوفوا راهم كاينين les tailles من ال taille الصغيرة حتى ل 66، يعني تقدر تلبس حتى يديروا la taille 70. حبيبتي les prix هذا وين نحلو في الكراطن؟ ها شوفي les prix راح يكونوا raisonnables البنات كما عودتكم. ديت عليكم روبه الورده 46، عندكم 45 نبدلها روبه الورده. وين هي روبه الورده؟ سلام مامون جاد، اهلين اختي. وين الحانوت؟ في دالاس، انا en face الحليم ال cosmétique سوق الجوهر، وتكملوا تطلعوا في جهته في طريقه يعني même pas 10 حوانت والله تلقاو بوتيك سيليا. بيض السعر من فضلك، راني مع راجلي باه نشري نجي نشقى عندكم العاصمة. نموت عليكم. اهلين وسهلين حبيبتي، بعثي لنا capture برك غير نكملوا ال live. بعثوا لنا capture. انا دخلنا لكم في الواعر البنات، يا وجدوا رواحكم العباية على الراسي، جبت لكم عبايات على الراسي ما شاء الله. يعني عباية. عاودوا لنا ال numéro 05 53 15 46 64. ادخلوا les profils تاع سوا الفيسبوك ولا تاع التيك توك، راكم تلقاوه مانديكي في ال profil تاعنا. numéro هو والله، بعثوا message راني نريبوندي عليكم. كاين محلات يجيبوا امور غريبة عجيبة يديروا بهم غير ال buzz مهابل. شوفوا البنات، شوفوا هذه البنات هي ماهيش محده، هي شوية مكمشه يعني. bien sûr انا نجبدو فيهم من الكراطن، هذه هي c'est tout à fait normal. شوف كي يتحدوا يبانوا حاجة اخرى. راهي سيليا، راهي مقيله سيليا. بحرير الندى راني نجيب لكم في حرير الندى البنات. الله يبارك فيها la manche في عمرك ام زكي غير الحطه la classe. ام ساجدة شكرا. ها هو خمارها. لينا ديري les captures حبيبتي، مازال ما درناش le prix، هذا وين انا نجبدو فيهم. شوفوا البنات اللي العباية انا واش عجبتني تم. شوفوا هذه تهبل تهبل، لوحها عليك ماما، لوحها عليك. chargée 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 وهايله تاع مناسبات. دوكا جاينا القهاوي، جاينا العراس، حنا راه عندنا سخفتونا والعرس غدوه. ارواحي ارواحي بدي حدي برك، ارواحي باش يحدوا. كلش غالي عندك، سمحي لي حبيبتي بالك تجيبك اللي ناقص. لا غالب، حنا نجيبو سلعه la classe حبيبتي، ماشي غالية mais la classe. Le goût تاعنا راهو معروف، كون جينا نبيعو غالي كنا سكرنا يا حسرة وسلعتنا قعدت. هذه هي، والناس ماشي des idiots يجيو يشريو. بالك انت باقي ليها كي متكومبليكسيه من حانوتي. خلو هذه ال chargée دوك خلوها لي هذه ال chargée دوك ندز لك في الواتساب. شوفوا هذه البنات، ها كيف هذه مامون جواد كاينه حبيبتي، راه هي وخمارها. شوفوا جاتها هذه شوي صغيرة، دوري لهم هذه صغيرة شوي. شوف ماشي محده en plus، راني قلت لكم راني نجبد لكم من الكرتون. شوفوا هذه لويزا ميمي، هما يهضروا وحنا نجاوبوا عليهم. كلش غالي كلش غالي كلش غالي، ما تشريش حبيبتي، كاين اللي يبيع رخيص، كل حانوت هو عنده les clients تاوعو. كون جاو ما عندناش les clients ما يشريوش السلعة وما يحبوهاش، كون رانا سكرنا وحبسنا. تما هما كي يهضروا حلال وحنا كي ريبونديو لهم حرام. كاين des fois ثاني كاين عباد des fois يكزاجيري، راني ما ريبونديش على كلش، بصح كاين des fois يكزاجيريو البنات هذوك راهم مدزوزين البنات. تقعد غير تعاود لك في les commentaires تاع شوفوني، فهمتي؟ هذه هي، هذو ما قصدهم، ماشي بلوكيها انت ما تكسيش راسك، ماشي قصدهم زعما يكومونتيو لك خطره ويفوتوا، تلقى ال commentaire تاعها طالع 60 خطره تاع مسكينه راهي تخرج في الغش اللي في قلبها، راهي متقلقه منا من بوتيك. هذا ما كان باينة عندها بوتيك وما باعتش ولا ما عندهاش les clients. شوفي البنات هذه راهي tigrée من قدام، راهي بلا fermeture. اللي يحبوا ال tigre كالعادة، شوف ماشي بزاف mais كاين اللي يحبوه ويموتوا عليه. اي بلا capuche، هذه راهي عباية بلا capuche، تهبل هذه في اللبسه. حطه راه موديل يسخف. جيت عندكم خطره اسعاركم مناسبة، بصح كاين ما عندهمش. لا غالب اللي ما عندهمش، حنا ثاني toujours نقول لكم راه كل قدير وقدروا البنات، كل هذا يشري مقدوره ومكتوبه. Bien sûr ما كانش واحد راجل ها 2 ملايين يجي تشري جلابه ب 3 ملايين ولا 2 ملايين، هذه باينة c'est la logique، كل قدير وقدروا. شوفوا هذه هاي تبان شلون؟ استنى دقيقة. شوفوا هاي تبان، هذه راهو l'arrière تاعها اللي هكذا البنات. En plus انا راني نشري غير الماركات العالمية، يعني ما نشريش n'importe quoi، وما نروحش للحوانت يعني في دبي اي حانوت تاع هنوده نخش ونشري، انا حوانتي معروفين وما ندير لكم عندهم les lives، يعني جلابتو واقفة وحدها. تقول شنو اللي راهي تهدر، سر سعادتي انا هي. والله غاجيت. شوفوا البنات هذو les modèles يهبلوا، هذه جاية simple و la coupe تاعها تهبل تهبل. La coupe تاعها شوفوا كي تحدد نلبسها لكم تسخف. شوف وين المحل؟ منى حبيبتي في سطيف دالاس troisième tranche. هذه اللي يحبوا noir في noir جاية تهبل تهبل. هذه ما عجبتني البنات، شوف انا نشتي هذا style، شوف جاية noir ton sur ton. شوفوا la manche تاعها كيفاه جاية espagnole، اللي يشتي الدرديق كما انا ويشتي هذا le style، انا نموت على هذا style اللي تهبل في les manches تاعها. شوفوا من تحت ثاني noir في noir، جاية ماهيش تاتيري و en même temps ال modèle تاعها مليح. Espagnole modèle يهبل البنات، هذا modèle espagnole، راهي بخمارها ثانية. ميشو مش اللي ما عندهاش تدعي ربي يرزقها ولا تخدم وتلم وتشري واش عجبها. عليه تحطيم، عليه تحطيم المحلات والعباد اللي هي اللي قاتلهم، هي اللي لقاتهم باطل. شفتي حبيبتي ميشو يسلم فمك كما قالهاش المصري. وتلقيها غير تعاود ال commentaire تاع شوفوني شغل قلبها مغدد وتخرج فيها، عندها قلقه من جهتنا. سيليا الحب هادو ديالي نخوه واصاله واسمها صاحبتك تاع المروك. ها غزلان. الزين الباهي راني قريب نجيك. المحل المثل يقول شكون يعدوك مولا صنعتك. لا احنا والله ما عندناش هذه تاع، انا نقول toujours كل هذا وقسموا، كل هذا ورزقوا. la preuve بني مزاب سوال بعضهم، الحفافات سوال بعضهم، وكل واحد واش يدز له ربي. هما برك مكلوبين والله. كاين عباد برك مهابل. يا ولدي ما ترديش على السلبيات، والله غا صح، c'est bon، هيا فكونا منهم. non، des fois والله غير تحبي تبدلي، تلوحي لهم شوية كلام، parce que des fois كي يشوفوك عاقلة mais يكزاجيريو. شوفوا هذا الموديل البنات. يسرى، نخلص برك ونقوم بيك انتيا، يلا مصنع. طحتوا مع شونا هاي. ما شاء الله روعه، هيا كملوا لنا السلعه، كملوا لنا السلعه. شوفوا هذه راهي 60، 62، 64، 66. هذه كبيرة بزاف البنات. هذه راهي، شوفوا ال noir تاعها. راني قلت لكم، انا راني جبت لكم ال doré، جبت لكم البراقي كما تقولوا انتم، les demi براقي، نص براقي، سما جبت لكم la collection كاملة plutôt. شوف، وراهي فيها من اللوطه وفيها من اللور. البنات السلعة والله غير هذا وين نحلو فيها. شوفوا الكراطن، دوك نخلص بالك ونديروا لكم le prix. شو واش راكي؟ لاباس الحمد لله. سلام حبيبتي ام اميره، اهلين بكم، اهلا وسهلا. المحل في سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر. اللي تحب اي حاجة دير capture تبعث لنا في الفايبر واتساب في ال numéro 05 53 15 46 64. اللي لبستها فيها quatre modèles. تفضلي. تفضلي تفضلي، زيادة زيتي هنايا. فيها noir في les couleurs، و noir في ال rose، و noir في ال noir، و noir في ال doré. راهو يهبلوا هادو les بنات. ها هذه راح تكوني مميزة وراح تلبسيها وحدك، parce que هذا الموديل انا راهنك باللي في الجزائر كامل ما كانش هذا الموديل. هذا من تصميم بوتيك سيليا البنات. هذا تصميم بوتيك سيليا، فيه ال noir في ال noir، وفيه la couleur هذه، فيه في ال rose، les motifs تاوعو يتبدلوا. شوفوا الصواغي، شوف. هذه تهبل، جاية 3D la fleur تاعها البنات. راهي multicouleurs، شوفوا. لون الحرج تاعها راهو مخلط ب les couleurs، بالك ما يبان لكمش. راهي حرير الندى، راهو كنت انا حرير الندى وبنت الديره. انا هذو هما ال tissu اللي نخدم به، يعني الرفروفي كما نقولوا حنا بالعاميه. شوف. محمد انس، capture غير الموديل وبعثي لي في الفايبر واتساب ريبوندي ليك. راهي ترجف رجيف البنات هذه، شوف. تاع الورده حطه وروعه تهبلي. شفتوا البنات اللي نعتها لكم في l'argenté، هاي في ال noir، يعني باش وحده ما دير excuse اللي ما تحبش البراقي في l'argenté. شوفوا ال noir تاعها. ليك وحشة شونا حبيبتي، انا ثاني توحشتك، ارواحي نتلاقاو، هبطي هيا ام انس. شوف. شونا انت اللي تهبلي، عايشك لين ليليا كبسو، ميرسي حبيبتي. شوفوا ال noir. هذه جاية ال noir في noir، انا دخلطنا لكم شوية les هذه انا قلت لكم لهنا اللي جاية في l'argenté، لهنا درتها لكم ال noir في ال noir. راني قلت لكم انا même les marques راني نشري من les boutiques، من les marques، ما نشريش من الحوانت عاديين. يعني راح تكوني لابسه عباية الله الله. شوف، même اللبط راهي فيها ال volant، راني ناسيه باش نعطي لكم ب les détails، وجاية شغل مبرجه. سلام، كاينه simple، كاينه حبيبتي. شغل robe. هذه راهي simple، وكاين اللي simple عليها، simple بزاف ثاني تهبل. صح. robe soirée كاين، oui كاين حبيبتي. شوفوا هذه، شتي noir في noir، هاي noir تاعها تاع l'argenté. شوفوا l'argenté تاعها. كوافير سنة كي شوفي كي نكوبيو ال live دزي لي هذاك هو نكونوا درنا le prix. والله غانا نجبدو في السلعة، ها اللي دخلوا جدد. يعني مازلت même pas حبايبي ما حسبتهمش وما شفتش واش عندي. شوف هذه فيها ال noir في ال noir، وفيها ال noir في l'argenté، وها خمارها، يعني راح تلبسي عباية صواغي ما شاء الله. كلش روعه، ربي يبارك. شكرا، تحية لكم من la salle معرسين وما سمحناش فيكم شون لين. شكرا حبيبتي، ميرسي. شوف هذه تجي chauve-souris البنات، شوفوا la couleur تاعها تهبل. شوفي يعني ما تلقايش عرض كما هك. شوفي 62 تاعها راهي خيمارها en plus. دوك نجبد لكم ال simple خلاص، انا نجبدو طول من الكارطون تما ما على بالناش وين رانا مستفين. تما راهم مخلطين وحنا رانا نجبدو. en plus راهم عندنا شوية des clients في الحانوت، تما راهي غير وحده برك راهي معايا، يعني اصبروا معايا ما تبعدوش برك. رانا نخدموا بشوي، والله راهم عروقاتهم يسبتوا مساكن. هاتي شبه خمار. اختي نعطينا les coupons، ها راهم زوجي déjà راني وجدتهم لكم، ها اللي راهم في الكرسي دوك نعطيهم لكم. شوفوا هاد العباية الزينه، شوف شوف، هيا قولوا لي وين بوتيك راهم مقلشكم بالسلعه الزينة هذه، سلعه introuvable. نعطي لي القفاطن عايشك، دوك نعطيك لك حبيبتي. انا كاينين اللي مدايرين فيهم solde ب 1400. شوفي هذه شوف. ارواحي هنا جاية لمرا. وعليكم السلام. ورحمة. طلعوا شوي، طلعوا طلعوا شوف بالضبط صوتي. طول روحي طول. سيدي. الحمد لله. الحمد لله. روحي هذه مع البنات، انا live. هاي. روحي direct لهيش. شيرازي هبلو، ميرسي حبيبتي. شوفوا هذه شكون شيراز صاحبتي ولا شيراز؟ شيراز. شيراز شيراز. شوفوا هذه راهي même من اللور، شوفوا من اللور. من اللور جاي ال dessin تاعها noir في ال noir. ماشي طول يعني. شوفوا عبايات ولا اروع. وزيد فيهم les tailles كبار. فيهم les tailles يعني قلت لكم حتى ل 66 و 70. سيري انت مهبوله ولا تتهبلي؟ ليه؟ شوف. ضحكتني والله. شوفوا هذه واش مدحها البنات، la couleur تاعها تهبل وال dessin تاعها يسخف. انا قلت لكم بدلت لكم les couleurs على ال noir، يعني انا en personne نحب عباية noir في ال noir، بصح شوفوا des fois نحبوا نبدلوا. نبدلوا شوية على ال noir. وراهي جاية cintrée évasée وبالحزام هذه. شوفوا جاية style une robe. اختي عاودينا الرقم، ماركي عندك 05 53 15 46 64. المحل في سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر بوتيك سيليا. la livraison راهي disponible 58 ولاية، تحبي للباب تحبي للبيرو تحبي لباب الدار كما حبيتي. وال paiement راهي par CCP البنات. نضربوا طله. مرحبا بكم حبيبتي. 53 15 46 64. ودخلوا لل compte دوك تلقاوه مكتوب من الفوق. هيا واش قلتوا البنات، نحبسوا شوية العباية ونديروا كاين بزاف العبايات. شوفوا هذيك اللي نعطيكم في ال marron في ذاك، هاي ال noir تاعها راهي كاينه ال noir تاعها. ملاك مرحبا بك. سوق الجوهر وتكملي طلعت تلقينا. هذيك كما اللي حديتيها قولها ترد الملايه ندير capture. وين هي فيهم؟ مازالت حتى نبداو les coupons تجي سنة. شوفوا نخلطوا لكم شوية parce que سلعه بزاف ما نقدروش نعطوا لكم كلش. شوية من العباية راهي كاينه العباية البنات يفرزوها البنات برك. نديروا شوية تاع les coupons. قبل مشو ميشا ميرسي حبيبتي. شوفوا الكوبون هذا واش مليح، يهبل يهبل. les coupons دزيهم لكم. شوفوا les coupons، شوفوا هذا واش مليح، تحفة تحفة تحفة. اي وحده تحب دير commande ترسل لي في الفايبر ولا واتساب البنات. ماسنجر راني ما نستقبلش، وفي la page رانا ما نستقبلوش. تلبسي وحدك les coupons هذو يهبل يهبل. شوفوا ال bleu هذا فن، هذا تلبسيه تباني وحدك يهبل. surtout هذا شوفوا ما تديوش نديها déjà عيني فيه. شوفوا واش مليح. ما ديريه واقف. top de top. وراهم البنات يجيو هكذا les coupons فيهم 3 مترات ونص، يعني ما نبيعوش بالمتر. اللي حابة تجيب صاحبتها تقسم هي وياها عند خياطة، تروح للخياطه وتدي الكوبون. شوفوا واش مليح، يو يهبل يهبل، ما يخليش العقل هذا. قد ما تشوفي شوفي تحفة برك. زيدي بعد شوي باه يبان لهم. يهبل يهبل روعه، surtout كي تشوفوه توالكم يو يخطف العقل. يعني حاجة مليحة حتى وما تشوفيهاش قدامك، هاو باين. شوفي كي ديريها على روحك يجي قفطان oui simple برك، يجي peignoir oui، يجي كلش كلش. بلوزة ثاني يجي يسخف. parce que شوفوا كيف راني نجيبهم les coupons، يعني راني مطرفتهم ثم ونجيبهم كما راهم واجدين. اللي لبستها تاتا سوسو تبس surtout في ال rose. شتي واش حلوة ال rose تسخف. هذا ثاني يهبل هذا دب. شوفوا هذا. la couleur واش نقول لك، surtout لي مغرومه بال peignoir ات كما انا. ارواحي ماما، ارواحي سكري لها عقبه طب. حلي بنتي الباب. اسمعي هراح فوتي. شوفوا واش مليح، يهبل يهبل. هذا روعه، شفتي واش مليحة. هكذا ما يبان لكمش مليح، بس كي تشوفوهم توالكم الحرج راهو يعمي في العينين. كاين اللي كيما لبستها في ال rose وريها لي. oui حبيبتي راني وريتها، عاودي دخلي لل live في الفيسبوك تلقايها مسجل، وعاودي من الاول تلقينا نعاتناها، parce que هنا ما يونجستريش ال live. هنزوركم اليومين هذا. مرحبا بيك حبيبتي مامات اسيد، مرحبا بيك. شوفوا هذه قطيفة يا اخي، قطيفة الهواء بصح رقيقه، قطيفة الهواء رقيقه هذه تهبل. شوفوا قدميها تشوفي، روعه روعه. شوفي شوفي واش مليحة، تحفة. فن فن البنات. واحد les coupons تشوفي هذا تقولي هذا، تلبسي وحدك. رانا على موسم الاعراس والقهاوي، surtout لي يربحوا ولادهم ولا لي يزوجوا بناتهم ولا العباية اللي كاينه لبستها سوسو نجات، كاينه les tailles و les couleurs. حابة نجي نشري عباية مخي عندكم les grandes tailles؟ كاينه شوية ازربي برك، activez برك parce que les grandes tailles يخلصوا ثم. هذا normalement وحده كتبتي، هذا اللي حطيته لكم من قبل، لا حطيناه في ال bleu وتباع وبقى. شوفوا هذا جاي ال bleu parce que هبطتو معايا، c'est pour ça تباع. هذا دزيناه شحن، روعه. قطيفة الهوا تهبل. شوفوا هذا جاي ريشات ريشات، robe soirée كاين، سوما كاين. oui دوكا درنا ال live باه نعطيو لكم غير السلعة جديدة. شوفوا واش مليح، يهبل يهبل. هذا ثاني قدمي، شوف كتانو راهو ما يتحكمش البنات، tellement خفيف ولا شوفوا ال motif تاعو، حبسيه كيما راه ال motif تاعو يهبل يقتل. maman de ارينا، شتي واش مليحة. قدميه ال noir، noir لازم تشوفوه، sinon هكذا في الكاميرا ما يبان لكمش مليح. هذا كل ما يبانش. شوف تقولوا طابلو والله تقولوا طابلو البنات. هذا يهبل هذا الغوج. مامات اسيد دوك نكوبيو ال live في الفيسبوك، عاودي تفرجيه، تلقاوهم مع الاول العبايات. دوك انا دخلنا شوية les coupons. شوفوا هذا جبناه المرة اللي فاتت، جبنا منه زوج حبات، دار فوضى عارمة. ما تحليش ما تحليش، جبتي من الكرطونه. شوفوا هذا جاي jaune canari في الريشة موف في ال vert. هذا déjà جبت منه اللي داتو الكرطونه، طاحت عليه الموت هذا الكوبون. انا زدنا جبناه، اللي جاو لقاوه خلاص. ان شاء الله تكونوا شفتوا ال live وتعاودوا تجيو ليه. شوف يهبل هذا. بديع السعيد حبيبتي ما نبيعوش بالمتر، نبيعو غير ب les coupons. كوبون راهو complet البنات، كوبون مقطع direct، ما عندناش les rouleaux ونقطعو، حنا نجيبو حبه حبه، يعني تلبسي نتيا ما يلبسوش 10 معاك. كاين توصيل العاصمة، كاين حبيبتي. شوفوا هذا ثاني يهبل. ام حسن كاين قفاطن صايب déjà رانا مدايرين فيهم ال solde. شوفوا هذا. ام سيف في سطيف حبيبتي، دالاس troisième tranche. شوفوا هذا جاي bleu في المو في ال vert مخلط هذا ب les couleurs تاعو تهبل. كاين توصيل الجيجل، كاين حبيبتي. شريت عليكم كيما الاصفر، شتي واش مليح يهبل، كي تخيطي يزيد فيه النص. انا نديرو لكم live vite fait البنات، ومن بعد نفرزو ونديرو les prix ونعاودو لكم. مازالت العباية البنات، مازال العباية بزاف، عندنا العراسي وعندنا السن. شوفوا هذا dégradé البنات يهبل هذا الكوبون. شوفوا واش مليح، jaune في l'orange، في ال bleu، في الموف. قفطان، ديري بلوزه، ديري peignoir، ديري كلش واش حبيتي ديريه يصلح. راني حابة نشري حبيبتي، دزي لي capture في الفايبر، واتساب، ن répondi ليك. نعطي لكم غير ثم برك. شوف انا ديتو لي عقلي. لا لا حبيبتي، خلي عقلك نسحقوك تسي برك. شوف. شوفوا واش مليح، قدميه لهم هنا. السلعة تهبل تهبل تهبل. هذه راني الله يبارك، يهبل. كما يقول لك خيرتكم من القلب. كيما عيونك حبيبتي. البنات دوك انا حلينا سلعه دبي اللي فيها غير les coupons وفيها العبايات و les écharpes. ال soirée ندير لكم live وحده باه ما نخلطوش، sinon شوفوا في la page تاع الفيسبوك راكم تلقاو les lives تاعنا مازالوا مسجلين وتشوفوا في عقلكم. شوفي هذا، شوفوا هذا البنات اللي تحب les couleurs يعطيري ويهبل هذا ثاني. شوف rose في الغوج، في ال jaune، في ال bleu. فيسبوك تاعكم بوتيك سيليا حبيبتي، اكتبيها كيما راهي مكتوبة الفوق نفسها. واش رايكم البنات في les coupons؟ هيا كل وحده تخلي لي رايها في les coupons في العباية. راهم قالوا لك top top، les coupons يهبلوا فن. واسمو الفيسبوك بوتيك سيليا نفس الاسم، تلقاو la photo de profil تاع ماما نفسها. نقدر نشري بالمتر؟ لا لا، ام اسيل ام مقطعين directement 3 مترات. جيبي كشمه وحده حبيبتي تحبوا هذاك وقسمي سيليا. شوفوا في الكوبون ساسمت كثيرا. اقعدي تمتعي. هيا خليو لي رايكم بكل صراحة البنات، كل واحد و ال prix تاعو. شوفوا هذا البنات جاية في ال vert pistache. ملاك numéro 05، هي 05 53 15 46 64. شوفوا هذا واش مليح، قطيفة الهواء ثانية. سي البنات ركبوا. عندكم التوصيل كاين حبيبتي. شوفوا هذا صراحة ماما ذوقها يقتل اكيد حبيبتي، بعد خبره لازم يكون ذوقك مليح وتلبي الاذواق تاع الناس اكل باذن الله. و bien sûr حبيبتي كي تعود عندك فترة انت في التجارة ولازم يكون ال goût تاعك تي مليح باش تقدري تحلي حانوت وتجيبي، يعني ماشي تجيب برك. كي تعودي تعرفي تلبسي وتعرفي الحطه تجيبي الحطه اكيد. سلام ما شاء الله، انا من وهران دوختونا ربي يبارك كلشي شباب. ميرسي حبيبتي، نتوما اللي تهبلوا. كاين توصيل خوخه كاين oui. شنو غادي تجيبي الخضرة؟ اشبه برك. وين المحل تاعكم؟ في سطيف فوق سوق الجوهر البنات. انا en face الحليم ال cosmétique دالاس troisième tranche، numéro 05 53 15 46 64. الا لبستها ماما كاينه منها. oui حبيبتي كاينه منها trois couleurs اللي تحب، quatre couleurs plutôt. هاي اللي تحب تعاود تشوفها تدخل ال live تاع الفيسبوك يقعد مسجل. ومن بعد كي نحدوهم البنات نلبسهم لكم ونعطي لكم بال détail. ماما كتهبل الاخلاق والتربية ربي يحفظها. ميرسي حبيبتي شكرا. شوف خليتونيش ما خليتونيش واش نخير عرس خويا راني هبلت. روحي هنا، هي روحي وتشوفي خير. روحي هنا كما يقول لك كي تشوفي بعينك احسن واحسن. عاودي رقم الهاتف 05 53 15 46 64. دزي لي في ال privé، عاودوا دزوا لي في ال privé البنات غير capture، ماشي تقولي لي قدا هذه وما على باليش انا واش راكي تحوسي. 05 53 15 هاي كتباتو لكم. السلام عليكم. السلام. خشي direct برك انا en live. هذه قطيفة الهواء، هي قطيفة الهواء، هذه قطيفة الهواء بصح في الكخاب البنات راهي خفيفة تاع الصيف ماشي تاع الشتاء. على جال هذه لما نجي مرحبا بك حبيبتي، اهلا وسهلا. واش بها؟ على جال مرحبا بك حبيبتي، حنا البوتيك تاعنا راه مفتوح للزبائن الكرام كاملين، سواء اللي يشري ولا اللي يشوف ولا اللي يعمر عينيه برك ولا اللي يمس، كما حبيتي ديري في البوتيك. الكتان ما عندكش ما تعرفي خياطة تخيطونا، راني هنا حبيبتي ندزلك كل وحده تبدع لك في الكتان، غير انوي برك متهنيه. يعني صراحة احنا كاينه وحده ما نبدلوهاش. وين راكم حالين حبيبتي؟ في سطيف دالاس troisième tranche. الو سلام سعيده، عليكم السلام حبيبتي. راني جاية العشية عشك ما تبدايش تبيعي. ام البنات غاشي والله البنات، انا حبيت ندير لكم في القايله، قلت حتى تبرد القايله bon باش الناس تبدا تخرج. la fin de compte والله غير الحانوت الله يبارك ما شاء الله راهو معمر غاش. حبيبتي والله غير الوقت اللي ما كانش باه نجيبو، وثانيا السلعة ما تبقاش، فهمتي؟ تما تجيبي على جال باه تصوري في موديل بقاو منه زوج حبات ولا ثلاث حبات، ما عنده حتى معنى. شوفوا هذا السعر تاع قطيفة الهواء من فضلك. مازلنا ما درناش حبيبتي، هذا وين نجبدو فيهم؟ انا نجبدو من شكاير البنات ونوريو لكم يعني من ال carton direct. درقي جا الراجل عندك. تفضلوا بيبي تفضل. عليكم السلام تفضل. جيناكم من تمن راس. مرحبا بك خويا، اهلا وسهلا مرحبا. la livraison نديرو العز والهنا، وين نديرو حبيبتي؟ نديرو معليش معليش اختي، روحوا خذوا راحتكم مني مع البنات. ها شتو من تم الراس راهم جاو شقاولينا. مرحبا بك. ها حبيبتي ما نحكموش عندنا، حنا اللي نجيبوه، جيبوه sur commande برك، ما جبناهش يعني وحطيناه. نهال حبيبتي هذا الموديل شباب بزاف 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 بزاف، تشوفيه توالك ماشي غير شباب ويهبل. واحد les coupons تتفرجي العرايس والله اللي تحب تقلش روحها. لا ماشي العرايس اختي، عرفت بلاصة جاينا العراس وجاينا. شوفي حبيبتي كي تجي من عنابه اهلا وسهلا بك. تخرج الراجل هذاك. ها معليش اختي ديري غير ال map، ديري ال map يوصلك لينا. تبانيش ها c'est bon. في سطيف بعد رانا في la ville وماناش بعاد على البارك مول. اللي راهي في البارك مول تحب تجي تحكم الطرام، تحب بسم الله بسم الله اللي تاع الميكاطون كيف يقولوا له سما ما نعرف. المهم بالميكاطون توالكم حالين تاع دالاس ويت وين en face لي troisième tranche سوق الجوهر، وكملي طلعي معاه شوية برك تلقينا. الو سلام، انا من البرج، اهلا وسهلا. بالبرج يشريو عليا les coupons بكثرة يعني بقوة، هما والعلمية راهم مخرقين الحالة عندنا في les coupons. حطمت رقم قياسي في les coupons. اللي ما تصدرش من عند سيديا تصدرتها ناقصه ملح شوية مسوس دير بها ماما. هاي تفضلي تفضلي اختي ما تبانيش. اللي تحب تروح تركب في ال car رقم 7 en face لها، هي حطنا en face ليها، voilà ليها en face لينا، حطنا en face، حطنا en face لينا. هي كاينه اللي لابستها تعيشي، oui كاينه ام تسليم. سميرة قومي تحت من راسك مساكن جو سخانه كما سخانه كما هكا. الله يبارك. طاطا راني بعثت لماما مليكة تشوف. حنان حنان مرحبا بك حنان، توحشناكم اسيدي هذه غايبة. شوف هذا يهبل ثاني البنات، هذا جبت فيه هكذا la couleur وكاينه la couleur في ال noir تاعو. شوف ما عندهاش la page الخياطة. هذا la page لا حكمت عندها الغاشي دوكا impossible يعني. كاينه خياطة واحدة اخرى حنا صيام حبيبتنا يعني وتخيط لنا spécial. هاك مدام هذا ثاني يهبل. ما هي خرج صحتك حبيبتي، ترتاح بصحة ولهنا ان شاء الله خيتي. تجي قفطان يهبل oui، تجي بلوزة peignoir يهبلوا يهبلوا هذو. هذا راه فيه في ال noir وفي هاد la couleur هادي. شوفي فيها قداه couleur خير، راه يبان لكم واضح البنات، قولوا لنا واضح ولا اها. ورينا ال simple، ما عندناش simple في les coupons حبيبتي، نجيبو غير ال chargé. jamais يجي simple coupon، شنو simple يعني؟ simple تولي ديري هروبه تاع دار، ماشي تاع عريس. simple حبيبتي شري تاع الميطره. واضح، هم يقول لك واضح. البنات انا هذا وين نحلو فيهم والله مازلنا ما درناش le ها هو ال noir تاعو شو هذاك ال vert هذا. ديروا لنا غير capture d'écran وبعثوا لنا نريبونديو عليكم. شوف كاين في ال vert pistache وكاين في الموف. ها ماشي شغل الموف، جايك شغل هذا جاي doré و les couleurs الاخرين فيه ال mauve ال vert ال bordeaux ال rouge، فيه les couleurs الكل. المهم طرفه وسلعه تهبل ما شاء الله، toujours نشري لكم ما نبدلكمش. نور اهلا وسهلا حبيبتي. ان شاء الله حبيبتي les clients تاوعي من زمان من 2008 هما يشريو عليا يعني للان ما بدلونيش. كاين des clients fidèles الحمد لله، وانا toujours fidèle ليهم، نجيب لهم غير السلعة العزيزة يعني غير اللي تلبسها وحدها. لك اللي فيه الريشة عاودي بدريهولي الله يسترك، عاوديه لها ماما عاش تاع الريشة. هكذا هذا تاع الريشة، الريشة وين راه؟ الريشة. ايه من اللوطه خلاص، هذا الاحمر. هاي شوف، هي عاودي دخلي نهاد لميس، دخلي la page فيسبوك، انا حطيتو vidéo déjà. sinon عاودي ال live في la page تاع الفيسبوك تلقايه. parce que حبيبتي شوفي، راه فايت 50 واحد. هي في الحقيقة ذقلت، ما قدرتش تهزهم، ثقلوا. هي سخانه و نقولها هذا النوع شباب بزاف بزاف بزاف، غير نجي للبلاد نجي عندك. مرحبا بك مرحبا نهال. بك حبيبتي. أهلا وسهلا. شوفوا هذا. شوفوا هذا يهبل، جاي vert في ال marron في الموف، تحفة هذا. البنات partagez لنا ال live تيك توك. كي تاع ال climatiseur، c'est pour ça انا اللي طبت. واش كنت راح نقول لكم؟ هاي تاع تيك توك راكم بقوه، وتاع الفيسبوك راكم شوية راقدين. ها اختي، وقت القايله احنا ثاني انا درنا لهم في وقت غير مناسب يا توصيل اخي. تبعثوا البنات. معايا ليدينا. ها حبيبتي، نخدم بال CCP، paiement à l'avance. وين المحل؟ في سطيف دالاس، troisième tranche، boutique سيليا، انا en face الحليم ال cosmétique. وين نصيبهم؟ عندنا حبيبتي. ما كانش الصوت صح. الانستغرام البنات راهم موقف مؤقتا، هو و la page تاع الفيسبوك. قريب. الاولى. قريب ان شاء الله. ان شاء الله هم قريب يوليو، قتلونا بال signal، سكروهم منا. هذه ماما اختي، oui ماما حبيبتي. noir تاع ريشه طيح عليها الموت. الاولى اللي تقفز بها هذيك هو. تديه. سيري عاشك في راسك عند مشطي مشطنا كل عند شايا. عند شايا، ماكياج شايا. مجاوني كنا des clients لهنا ما عرفوهاش ودزيتهم ليها. شايا top، يعني كما قلت لها، كما وصفتها، جوال في الجزائر، يعني تمشط ما شاء الله وتماكي ما شاء الله، وهي طفله ويز ما شاء الله. كل موديل ينسيك فيه الاخر، روعه كامل، يهبلوا oui. شوفي هذا. شوفوا هذا جاي orange، noir في ال orange في فيه ال jaune. couleurs كامل كامل، يعني مش راح تخمي تقولي نلبس bleu برك ولا نلبس. انا خممت فيك، جبت لك les couleurs multicouleurs هكذا باش تلبسي اي sabot وديري اي زدر. اي ذهب، وديري اي ذهب. احلى سلعه مع احلى بوتيك ايناس، شكرا حبيبتي، merci beaucoup. شروق. البنات. شروق، عطوني بليت هذاك ال sac تاع هذا. قلت لكم البنات انا كل شهر. قبل انت وماماك، ربي يحفظكم، ميرسي حبيبتي. ميرسي حبيبتي، دعيو لنا دعوه الخير. نقدروا نخيطوا بهم هذو القماشات، الورده البيضاء. شوفي كلش، قفطان، peignoir، بلوزه. مرة واحدة جابت لنا موديل تاع الشاوي، خيطاتو بهذو، جاها يهبل يهبل. يتخيط يتخيط حبايبي، كل جبتيهولي شروقه. ورينا الخياطة سهام في بوسكين. اعطيني ال sac تاع هذا ال noir هذاك. شحال قطع؟ علاش ما راكمش تبغوا تقولوا حبيبتي؟ واقيلا هذا وين دخلتي، هذا وين انا نجبدو في السلعة من الكراطن تما، ما نقدرش نعطيكم le prix، نشالي فيهم برك، بالك ناقص بالك زايد، وانا مانيش متاكدة وتفزد عليا. شوفوا هذا l'écharpe مع la pochette تاعو. قلت لك مدام راح تتقل شي سنة معايا. شوفي، يعني ديريه وديري sac و معاه، خدمت لك كل شال مع ال sac تاعو. راهي عندنا حبيبتي ام تسنيم. شوفوا واش مليح يهبل، هو وال sac تاعو يجيو تاع الجهاز. وحده تحب تقلش روحها بلا عروس. 100 مليون، وين راه المشكل؟ اللي عنده كل يوم عيدو. شنو 100 مليون؟ ومن بعد 100 مليون الناس ما تحسبهاش، تضحك بها. واللي عنده راح نقولوا له ليه ها. لا ماشي ربي. كاينين ناس 100 مليون ما يحسبوهاش. انا عندي des clients là c'est vrai كي تجي تشري عليا ب 100 مليون عندها 100 مليون ضحكه، وكاينه مسكينه 100 مليون ما تحسبهاش. toujours نقول لكم كل قدير وقدره، كل هذا واش عطاه ربي. ما يخلقناش اكل اغنياء وما يخلقناش ربي اكل فقراء، وخلق الموسط الفقير الغني، وهذا كل هذا يقتنع بالحياة اللي عطاها له رب العالمين. يعني لهبال اختي، sac و pochette ب 100 مليون. هذا 100 كون نقول لك سعره تضحكي، بالك شقد شهرية. يتمهبلوا بالك، خلينا منهم. وسما la page تاع الحفافه شايا، كتبي في الانستغرام شايا. شايا قام كلام كلام، هي شايا كلام. شايا انا قاعد حافظها. شفيتي على الطرف. شوف، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار، امين. امين حبيبتي. حنا ثاني رانا نقولوا هكا، هي الصحة ولا هنا ماشي الصوارد، وخلقنا ربي bien sûr نخدموا ونديروا الدراهم باش كي نتقلشوا كل هذا يتقلش بصواردو، واللي ما عندوش ربي يعوضو ان شاء الله ويعطيها. قالش الاخر القناعة، كما يقول لك القناعة كنز لا يفنى. كاين اللي ما عندهمش الدراهم وعندهم القناعة خير من اللي عندهم الدراهم. خلعتك تي المياه. اختي عاش كورينا الحانوت الكل. كاين les clients حبيبتي، والله ما نقدر ندور. ولا غير كاين الغاشي وجاني من تمن راس خي سمعتوهم، يعني impossible كي نخلصوا نديرو لكم. شتي عجبني الشال يهبل. وهذا هو معمر البنات، شوفوا راهو ما كانش طرف فيه. هذا هو و sac و البنات. راني سنا عندي شالات يتباعوا بالساكات، ما يتباعش ال sac وحده ولا الشال وحده. يعني هذا تعود عندك عرس قمه، تروحي غير caftan ولا peignoir تلبسيه وتهزي sac و وتخشي. هادو يمشي، voilà، هادو يمشي ensemble البنات، وكاين اللي ماشي ensemble نعطي لهم. دوك نعطيهم لكم. صاي البنات شفتوهم يا اخي. اختي عندكم قفطان جوهره؟ كاين، oui حبيبتي، انا حطيت déjà البارح واحد في البيربيستاج je pense حطيته، والله ما شفيتش، normalement حطيته في التيك توك. البنات اي وحده تحب تشري لينا ما عليها غير دير capture لل modèle اللي راهي حبته وتبعث لنا في الفايبر واتساب في ال numéro 05 53 15 46 64. اللي وصاوني على les châles blancs ها هم دخلوا. ال châle blanc. راهم ما تقعديش سمانه، راهم الاخر ما يلحقش بهم هادو. شوفوا في ال blanc وكاين في ال noir. شنو ال blanc؟ راهو كمية قليله يا اخي، normalement خمس حبات. واحد مبيوع، واحد جا مبيوع لواحد الحاجة ضال توصي فيها. الله اعلم، normalement غير خمس حبات في ال blanc. يعني اللي ما intéressé بيها هو، واللي ما intéressé بال sac هو تاعو ثاني راهو متوفر. حبيبتي راكم تدخلوا بزاف جدد، والله يا السهر غير مازلنا ما درناهش. انا نجبدو لكم من الكراطن. ها la preuve البنات، ها كلش انا نقطعو نجبدو غير باه. ما عندي شهر ونص ملي شحنتها ودزيتها، انا نسيت البخي تاعها البنات. يعني دوك نخش لذاك نشوف. شوفوا هذا الكوبون مش مليح يهبل ثاني. ام les coupons ما يخلصوش، عندنا les couleurs كل و les modèles كل، بصح باه نديروه لكم كل live يجي طويل بزاف بزاف بزاف. علاش اخي ما تشبعوش بينا البنات، surtout القايله عقبي القايله. مليح هاد المرة، ميرسي امال ربي يحفظك. شوفوا هاتي تشوفي هنا يا ماما، هذا يهبل، شوف تحفة. ديري في شكاره كبيرة شروق. maman de ارينا عاودي دخلي la page تاع فيسبوك دوك تلقاني درت لهم ال live. ماما ولا براجل عاودي c'est bon. قلت لها الراجل في normal يبين مش كينسى client كما قال لكم. تبارك الرحمن، شكرا. لقينا الخياطة مليحة عايشك، والله ما عندها فيسبوك وما عندهاش انستغرام وما عندهاش. ما عندهاش حبيبتي، عندها numéro وعندها ال local تاعها، تحبوا تروحوا لي راهي في بوسكين، تقسيو عليها كل يعرفوها راهي معروفة. بصح يعني انا pour moi ما كانش اللي ينافسها في الخياطة، يعني خيطت لنا في العرس ما شاء الله. شوفوا هذا ثاني مش مليح. داليا شنو نوع حبيبتي؟ واسمها الخياطة سهام، سهام تاع بوسكين راهي معروفة. هذا شبابي يهبل، هذا les coupons هذا تقولي لهذا قاري تخلط لك. يعني كي تجي لهنا تدخلي ما تعرفيش وين هذه تدي وين هذه تخلي، يعني des coupons ما شاء الله. وراهم بعرضين البنات وفيهم 3 مترات ونص، يعني لي باغية peignoir صغير تقدر تجيب اي وحده من فاميلتها وتتقاسم هي وياها كما هما فين يديروا لهنا، يستقى منهم حبايبي moins cher. انا ما نقطعش هنا البنات. Oui باش تكونوا على بالكم، جيبي واحدة معاك وديو الخياطة تقطع لكم. انا نبيع كوبون كامل مكمل. ها موديل اخر تاع الشال. قد ان شاء الله بيض، والله مازلنا ما درناش le prix حبيبتي. استناي دقيقة parce que هو راهو الحساب وجهتي، استناي دقيقة. هذا ماشي chargé كما الاخر البنات، هذا تاع ال sac motif وهذا motif. ها البنات ان شاء الله بيض 1280، soit ال blanc soit ال noir. هذو ماشي هذوك، شوف parce que هادو راهم بالفتله والكنتيل. تاع الفتله والكنتيل prix واحد اخر كي هذا. ها تاع الفتله والكنتيل ام اصيل 1280. وكليها بلي ام جواد، شكرا حبيبتي. البنات فيسبوك بارطاجوا لنا ال live. صابرينا تاع ماما كاينه، oui، فيها quatre couleurs، noir في les couleurs، noir في noir، noir في ال rose، noir في ال doré. ها هذا وراو يتلم البنات، يعني راح راهو مستور. زيدي شوفينا الطرف شحال ميمي، كل واحد وسومتو، ما قدرتش نشوف لكم ويتخلطوا، وكل جايين مخلطين ب les couleurs. لازم تثبتي روحك، نثبت روحي باه نقدر نديرهم. Je pense les coupons راهم في الكرتون الاخر. ما عرفتش ما هي تلبسوا هادو الشالات يتلاحوا حبيبتي، تكوني لابسه قفطان ولا اي حاجة تلوحي في كيما نقولوا في عوض عباية ولا. شوفوا sachet اللي فيها tigre، واش فيها ميمي؟ فيها عباية. ادخلي la page تاع الفيسبوك دوك تلقايها، تشوفيها enregistrée، تشوفيها، تشوفي ال modèle plutôt. شوفوا هذه جاية سواغي وماهيش chargée بزاف، مسكينه تعبت، ربي يعطيها صحتها. تعبكم راحة حبيبتي. Bien sûr حبيبتي. الشال بشحال؟ 1280 ال blanc، وتاع الكنتيل prix واحدة اخرى. شوفي هذه تاع الريشة، كاينه تاع البرده وكاينه تاع الريشة. وشوفوا الموديل فيها راهي deux ب les couleurs، وحده noir في ال noir باه تشوفوها مليح. كوريا الجنوبية، ربي يبارك، السلعة في القمه. ميرسي حبيبتي. السلام عليكم، هذا وين دخلت؟ اهلا وسهلا. تبعتي لتندوف؟ Oui، la livraison 58 ولاية البنات. Capture وين بغيتي وين حبيتو كاين. بالنسبة لخارج الوطن اللي تحب اي حاجة تكونتاكتينا ثاني، السلاك يكون ثما وال paiement مع les bagagistes اللي تحب. اكيد حبيبتي كل فوق المليون. قابليني في الفيسبوك، هذاك راهو ال groupe Maman de ارينا، ادخلي la page ديري suivi دوك يعودوا يخرجوا لكم. ربي يبارك، يبارك في عمرك مالك. امل اموله، الله يبارك، سلعه وظرافتكم تخليكم تشري بالسيف. مرحبا بك حبيبتي. وين المحل؟ امينه سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهرة. شوفوا هذا جاي البنات ال noir في الورده، يهبل هذا. انا حطيته لكم من قبل في الفيسبوك. البنات تاع الفيسبوك اللي ما عند البنات تاع الفيسبوك abonnez في التيك توك، تاع التيك توك abonnez في الفيسبوك، surtout تاع الفيسبوك parce que يبقاو les lives مسجلين، تشوفوهم وقت ما حبيتو. في التيك توك ما يتسجلش. شوفوا هذا واش مليح يهبل. كاين عبايات انا نعثر ودينا كاين البنات. شوفوا بوتيك سيبله وتقدر تشرفني في البوتيك تجي احسن، parce que راهم كاينين عبايات ما شاء الله. فتحي النمري، والله هي العباية النمري عايشك، هي نفسها اللي حليتها الاولى. علاش ما تجاوبوش حبيبتي؟ مصباح انا نجاوب فيك ام تسنيم. انا حنعت لكم ال tigre، صبروا البنات. المحل في سطيف دالاس troisième tranche، التوصيل كاين 58 ولاية، ال paiement par CCP à l'avance البنات. زين vraiment تحفة ما شاء الله. ميرسي. هذا يهبل البنات اللي تشتي peignoir خفيف ومخيط سطايفي، يعني peignoir ولا اروع. ماشي هذه ولا هذيك شنو؟ هي هذه. هذه العباية الجلابه tigre تهبل. Deux modèles، هذيك اللي تحتها وشنو tigre؟ هذه ثاني tigre اللي فيها منه من l'organza. تقيسوا تشوفوا. هذه اسم الفيسبوك بوتيك سيليا نفسه. راهي بلا fermeture، هذه تهبل simple وباهيه اللي ما يشتيش ال chargé البنات. شوفوا la capuche تاعها، هذه قمة. هذا ال style كنا نجيبوه بكري من سوريا البنات، تجي la capuche حتى لتحت. اللي جاو عليا بكري تاع سوريا comme toujours la classe chez vous لا لي زيزي. ميرسي حبيبتي. شوفوا منا كيف دايرة، طال غيابك وعتي ما تبانيش. شوف منا كيف جاية في la manche، تجي la manche تاعها شوية محلولة، فيها la boule هذه كما كاينه هنا في la capuche، وراهي تهبل تهبل البنات. كاين les tailles في العبايات، كاينه من الصغيرة حتى الكبيرة خلاص. حتى هذه déjà 62 اللي فيا راهي فيا. ربي يعاونكم. ميرسي نسرين. ان شاء الله حبيبتي. ربي يبارك ريتا. شوف ريتا، ريتا عندها mission impossible. مسكينه، ربي يكون في عونك. امين. البنات ادعيو معنا لواحد المخلوقه مسكينه، ربي يعينها. ريتا، ريتا هذه ربي يكون معها ويقدرها في السخانه هذه والله. شكرا على المجهودات المقدمه. ترقد برك. ترقد الجمهور. ترقد الجمهور وترقد. شوفوا la couleur grise هذه. هذه تهبل في ال gris البنات. منورة طاطا، bleu perlé bleu، merci. سالي على طاطا، قولها القسنطينيه اي تسالي عليك. يسال عليها بالخير، bonne cliente يا امها القسنطينيه هذه. موك grande taille وانتي grande taille، روحوا تشريو. عندك صافا. هاني عطيتها 20 من عندي. عندي تبي تشوفي، خليها زودت. زيدي سميرة encore. بيشا في سطيف دارت troisième tranche. وين؟ اها العجوز. كاين les robes هادو تاع منا ما درتيش. شوفوا البنات، مادام فوتيني هنا، مادام تزيد تجبد لكم العباية من تحت، راح نعطي لكم هادو اللي درناهم promotion، الجلالب المحرجين تاع 1500 هاهم. شوف راهم promotion، الجلالب 1500 و les robes caftan راهم 1400. الجلالب مخدومين à main ما شاء الله. وشنو les tailles؟ بقاو غير حتى ل 46. شوفوا شوفوا هذا les robes caftan. راكي تاع تيك توك ولا فيسبوك؟ 1400 تاع تيك توك. هيا طلعوا البنات اللي تطلع تبارطاجينا، اخي دوكا راهي وقت قايله. قولوا لي بكل صراحة ما يهبلوا في السلعة اللي جبتها لكم، يعني سلعه راهي ما شاء الله، سلعه ما تتعاودش. عبايات راح تلبسيهم حبيبتي وحدك، surtout هذه اللي راني لبستها فيها les motifs وفيها les couleurs وفيها les tailles en plus. quoi؟ ورينا العبايات. تاع تيك توك البنات، تاع تيك توك. شوفوا دخلوا la page تاع الفيسبوك بوتيك سيليا، راكم تلقاو ال live مسجل تاع اليوم، وعاودوه من الاول تلقاو كلش. تشوفوا les modèles تاع العبايات واش درنا سلعه اليوم، وتشوفوا les lives تاع من قبل واش من taille كبيرة العباية. كاين حتى ال 4 XL 5 XL حتى ل 64 66. النمرة الاخرى فيها les tailles، فيها oui les tailles كبار كاينين oui. المحل بسطيف، محل في سطيف دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر. اللي قدرت تقفلوا العشية 8 حبيبتي، 8 8 ونص. خذي لي قفطان بنات. ربي ما تقطيش. ها هو شوفوا هذا تاع البنات راهم يديو فيهم بزاف. promotion 1400. شحال توصل ورقله؟ ورقله قداه 50 60 50000 حبيبتي. normalement paiement تاع la livraison راهم يديو entre 40000 50000 à part. شوفوا اللي تزيد لها والبارح سينو سلكت 90000 للدار راهي تتبدل، يسمى للدار bien sûr حبيبتي، ماشي كما للبيرو. راهو ال livreur مسكين ثاني راهو من البيرو يديبلاسي لك حتى للدار، يعني حتى ل 90000. شوفوا هذه تهبل حرير البنات، هذه راهي حرير حرير حرير. فيها ال motif هذا اختي مصباح. انا نقول لك في الخباط راهم مني حبيبتي، وكاين ديك اليوم والله ما قدرت نحرك التليفون. c'est bon فوتو. ديري بتاعك، ديري بتاعك. حاجة اخي استحفظوا بيك، عجبك المحل تاعنا ربي يبارك. اخي جيتينا من ثمن راس لازم نقوموا بيك. ام البواقي. انا تبعناك في التليفون على بالك. الله يبارك. الله يبارك، مرحبا بك. حوسنا عليك وجينا. مرحبا بك خالتي، اهلا وسهلا، الشرف لينا. يعيشك. يعيشك. شوفوا موديل جديد البنات، هذه راهي بالخيطه فيها البنات هذا design هذا. شوفوا راني درت لكم في البرونز، وكاين ton sur ton في ال noir. وين انا فاتحين حبيبتي في سطيف دالاس troisième tranche. من اللور جاية simple. بصح من القدام تحفة. هذه même دوك الصيف ما تحبيش تنحي قشك راحة القهوة، تغدري حبيبتي تلبسيها normal. شوفوا la manche تاعها واش باهيه. هادو راهم les modèles، راهم تصميم بوتيك سيليا، يعني راك تلقايهم غير عندي. استني دقيقه. هادوك هم solde الحاج. هم les couleurs تاعهم. هربت دقيقه. هاك هاك روح الخير. شوفوا البنات ال design تاعها، هذه عباية تحفة البنات. شوفوا راهي عباية تحفة. شوف راهو ال vrai حرج هذا، les strass راهو l'original، راهو اللي ما يحولش. يعني اللي ما يديو عليا عبايات يقولوا لي العباية تاعك ما يرشاوش. شوف هي 1680 ولا بايه ها pochette ولا بايه ولا manche. انا toujours نحب ندير هاد la manche البنات. شوف parce que c'est classe هاد la manche، خربان تجيك العباية و la manche تاعها serrée، ما نحبهاش انا، نحب هك. وراهي لهنا toujours تجي طرطايقه كما قلت لكم. ها شوف راهي تجيب الطرطايقه، سما تخرجي يدك وهذا يقعد شوف سوغي. واي عباية حبيبتي راهم بالخمار تاعهم 680. زيدي هذه فيها noir في ال noir، بصح ما عنديش وين نجبدها لكم. شروق الخرا شوفي هذه اي كاينه كيفها noir في ال noir. كاين توصيل الورقله حبيبتي. شوفي فيها شيشي راني نعتها مسبقا، نعاود فيها. دخلي live تاع الفيسبوك تلقايه مسجل، عاودي شوفي الموديل باه نزيدو نعتو لكم جدد. سلعه ما شاء الله، بصح الحاجة الزين والهمه، ربي يبارك يبارك في عمرك حبيبتي. كاين تبسه، كاين وين توصيل 58 ولاية. سيدي نعطي لي القفطان تعيشي. ها هو هذا اللي قلتي لي عليه، لا ما غلطتش. هاي شوف promotion 1400. هذا كاين في ال bleu وكاين ال motif هذا. والجلالب chargé تاع العرايس وكل راهم promotion 1500. ها هنايا كاينه هذه ثاني 600. شوفوا كيف مختومه، ماهيش local البنات هذيا. حنا ما ناخذوش local البنات اللي على بالهم بيا وما فين يشريو من عندي. jamais خدمت ال local في عمري، يعني ماشي ما نأيدش ال local. ال local كاين اللي راه يشري فيه وكاين اللي راه يصلح له، حنا ما نخدموش ال local. شوفوا هذه ثاني عباية في ال simple، اللي تحب ال simple راهم كاينين البنات. وصبرونا برك نانستالي ونحدوهم وندير لكم live spécial بالحبه. الحاجة هذه تهبل، ربي يحفظها ويحفظك حبيبتي. ميرسي. امين يا ربي. toujours نقول لكم الطيبين. ولا 60 ولا 50. شوفوا la manche 60 كاينه، oui كاين 60 وكاين 62 وكاين 66 وكاين 70. يعني les obèses اللي ما لقاوش. ونذكر ونقول المراة تاع عين المال اللي جيتي فيرسيتي لي 4 ملايين في رمضان وراكي يرحم والديك. ارواحي يا خير عباية يا رجعوا لك دراهمك. خش خش تفضل، بصح صوتي برك. دزي دزي بنتي. السلام عليكم. هكذا صوتي. السلام ورحمة، تفضل. مرحبا بكم. تفضلي بنتي. مساء النور. هم كاينين لي كافتو حبيبتي من هي؟ هذاك يهبل هي. حبيبتي انا نعرف السلعة كامل، ما باش نحط في المانكان. حطوا في المانكان بنتي، انا وحده مش فاريه. والغاشي في الحانوت الله غالب، يعني رانا ملحكي رانا نحتو هكا. même البنات اللي راهم يخدموا معنا راهم ساكنة déjà ملاتين. البنات تاع التيك توك ودخلوا la page تاع فيسبوك بوتيك سيليا، تلقاو ال live هذا مسجل وتشوفوا فيه les modèles اللي نعتناهم اليوم كامل. راهم مازالوا كاينين البنات. شوفوا هادو كلها رانا ما حليناهم، ان شاء الله انا عطناهم من قبل. دخلوا ال live تاع الفيسبوك تلقاوه مسجل. هيا قولوا لي رايكم بكل صراحة في السلعة الجديدة. soit les coupons اي مازالت البنات بصح عيينا الله غالب. مازالت البنات وراه دخل الغاشي، يعني البنات وحدهم ما يقدروش. عندي وحده déjà راهي congé، يسمى الاخرين راهم ساكن فوق مقدورهم. انا نكوبي نشرب شوي برك ونولي لكم. البنات اللي ما لقيتوش la page تاع الفيسبوك ابعثوا لي دوكا message في ال privé، نزلكم capture directement تدخلوا لها وتعاودوا ال live في راحتكم tranquille وتخيروا les modèles. وراو عندنا كلش البنات، راهو عندنا كلش، عندنا الجلابه، عندنا الروبه، عندنا الشال، عندنا الخمار، عندنا ال sabot، Tout tout، يعني كي تجي تدخلي للمحل تشري كل.